55 et مرحبا بكم. اما كيف ما كتشوفوا هذه دونك لينوغاراسيون ديال دونك لا بري اوفرتور. دونك مازال ما كايناش لوفرتور ان شاء الله. لوفرتور غادي تكون لو ميركودي، هذا لو ميركودي ديال السيمانه الجايه اللي غادي يدخل في السانكيام ايطاج في مير سلطان. اما كيف ما كتشوفوا دونك لا مارك دونك ديال بري مارك. خليكم معايا باش نديروا دونك واحد الدوره اونصامبل، شوفوا دونك بلوز او موان في اللايف وتشوفوا دونك ليطاج. حنا دابا في جهه الدراري صغار اونفون، راه كلشي معلم باش تشوف هذا كاينين في لي بانو باش تعرف اين بلاصه كاين نتا. دونك داكشي بليزاج بالثمنات ها هما. دونك ان شاء الله لوفرتور لو ميركودي الاربعاء ان شاء الله عاد غيتحل هاد السانكيام ايطاج. دونك اليوم ما كاين والو، دونك اليوم واخا تجيو راه ما كاين والو حيت ما محلوش ليطاج. هادشي بحال اللي كتشوفوا غير لينوغوراسيون ديال ليفينمون. فوالا باش تشوفوا بليز او موان دورو الدورة. لو غران الفا دونك تايجر توز. دونك لو غران الفا هو فين غادي يكون فيه ان شاء الله الاربعاء ان شاء الله، ماشي اليوم لوفرتور، لو ميركودي ان شاء الله عاد تكون لا غونطري ان شاء الله. دونك غير باش تشوفوا دابا، شوفوا بليز او موان كنضربوا واحد الدورة juste pour avoir une idée. Donc on كيف ما كتشوفوا داكشي سي hyper bien organisé. Et en plus de ça كيف ما كتشوفوا ليطاج راه معروف ليطاج ديال الفا راه فيه دونك 1000 متر كاري. دونك هندا سي با براي مارك مي اوتليت ديال الفا في لا مارك براي مارك. دونك سي با براي مارك ديريكت. دونك واضح. باش تشوفوا خليكم معايا باش نضربوا واحد الدوره. Donc pour les prix, كاين بزاف ديال الناس اللي سولوني على les prix resteront les mêmes, les affichés en euros. Ça veut dire, on a comme un exemple. Donc ça veut dire par exemple 10 euros, 1 euro est égal à 11 dirhams. Donc à 10 euros 11 dirhams, moi j'ai comme la somme. Par exemple, هذاك le pull اللي تما مكتوب ب 176 dirhams غيكون داير ب 16 euros par exemple، وداير بهذاك le prix ولا 17 euros. كيبقى le prix هو. وخصكم تجيو تشوفوا حيت هادشي راه غادي يطير. ها هي لابارتي اللي كتشوفوا كاينين حتى الصبابات. ابراهيم بنوي بوغهم مازال غيجي كثار من هذاك الشيء، كاين بوغهم موجود. دونك homme, femme et enfant. بحال اللي قلت لكم لوفرتور ان شاء الله، لوفرتور لاميا لوفرتور ان شاء الله الاربعاء ان شاء الله. هاد الاربعاء هذا اللي كاين تما فين غادي تكون لوفرتور ان شاء الله ديال ماغازان في السانكيام ايطاج. لي فيتمون غارسون كاينين. دونك كوتي اونفون كلشي فحال نفس الثمن اللي افيشي اون اورو لو ميم غيكون فهمتيني بلا فالور ديالو بالدرهم. صافي دير 1 اورو ايت ايغال 11 درهم. دونك كتشد هذاك لا فالور غضربها ب 11 درهم وتعطيك الثمن. دونك نفس الثمن اللي كاين اون اورو غيكون افيشي اون درهم، هو النيت ما كاين حتى شي حاجه. دونك ان سول ايطاج بور لو مومون. هما كيف ما كتشوفوا هادشي غير في الديماراج، غير ان سول ايطاج. مي باغ كونط سي ان ايطاج دو 1000 متر كاري اللي كبير بزاف، فيه بزاف ديال لي شوا. راه مازال ما درناش كلشي. Donc pour l'instant اللي كيسولني على براي مارك فولي ميزون، دونك سي جوست بور الحوايج هما اللي كاينين. Tu veux te connecter depuis mon téléphone? شوف هما كتشوفوا هاد العلامات بحال هادو هما اللي غادي يبانوا لك، اللي كيبينوا داكشي ديال الدراري الصغار. بيجاما وي كاينين لي بيجاما بونفون، كاينين لي بيجاما والثمن غادي يعجبكم بزاف الثمن. كاينين بيجامات صحاب بيجامات، عرفنا بان براي مارك معروفه بالبيجامات. كاينين بيجامات كاين انت شوف بحال دابا هادو ديال الدراري الصغار. ها انت بحال دابا هادي دايره 143 درهم، سمع لي ما تبدلاتش. هو والبري هو بري 13 اورو، ملي كضربو في 11 راه كتعطيك 143 درهم. شتي 13 اورو 145 143 درهم موان شير. هادشي اللي كاين. نو با ديجا اوفير ان شاء الله غادي يتحل ان شاء الله الاربعاء ان شاء الله. هاد الاربعاء في السانكيام ايطاج فين غادي يكون بلوز او موان لوفيرتور باش تجي تشوف.
وداكشي بليزاج كلشي. هنا كاين كاع كاريمون تي بور لي بيبي. فوالا كاريمون تي بور لي بيبي هما شي من 0 موا. هادشي عجبكم هادشي كازا. مرحبا بسي اشرف في الصالي مرحبا. هاهما كيف ما كتشوفوا هادشي بور بيبي. كنمشي نشوفوا شي بلوز او موان لي بيجاما هما اللي كنسولو على دي بيجاما دايما بتيت بارتي ديال لي بيجاما هاهما. Donc les horaires ديالنا on est ouvert du lundi jusqu'au dimanche, donc 7 jours sur 7 de 9 à 20 heures كل نهار. Donc l'adresse avenue de Mère Sultan devant le consulat ديال فرنسا فهمتي حدا تقريبا. هما باش تجيو تشوفوا دونك بلوز او موان هذا بحال اللي قلنا لكم حنا كنحلوا 7 جور سور 7 من 8 الصباح حتى 9 ديال الليل عند كيس الماء. بيجاما فام كلشي كاينين لي بيجاما لي معروفين هما كاينين بلوز او موان دونك بور تو لي باركا ديال الدراري. غادي تبرعوا ان شاء الله لي بيجاما. هانتا شوف ها هو شوف بيجاما شو كي داير تمام. هما بيجامات واحد اخرين انواع واحد اخرين ديال البيجامات. دونك عندنا ان فواتوريي اللي عندنا الناس اللي كيسولوا على الباركينغ. كاين ان فواتوريي كي بي دونك 20 درهم 20 درهم لو سيرفيس. كاين ان فواتوريي تعطيو الساروت هو كيتكلف كلشي دونك تقدروا تجيو. دونك لي مارك هادي براي مارك. هادشي اللي كتشوفوا دابا سي لا مارك براي مارك اوتليت كوليكسيون اوتون ايفير 2020 ديال 2020 لا كوليكسيون صافي. Donc outlet, c'est pas la dernière collection. هما كيف ما كتشوفوا les pyjamas. Donc on peut pas venir aujourd'hui puisque le donc l'étage مازال ما محلوش. غيتحل ان شاء الله نهار الاربعاء ان شاء الله باش نقول للناس الاربعاء. De toute façon vous allez trouver واحد لو بوست راه غنديرو في les réseaux sociaux ديالنا دونك في باج فيسبوك et انستغرام غادي يكون غنديرو لكم لا دات ديال لوفرتور ان شاء الله اللي غادي تكون الاربعاء لو ميركودي. دونك تقدروا تجيو ديك الساعه في السانكيم ايطاج. غتقدروا تجيو دو فاسون في المغازان كامل كاينه لا سيناليتيك باش تطلعوا ديريكتومون لو مغازان. دونك ما غاديش يكون عندكم شي مشكل باش تشوفوا. دونك بيان سور غيكون ان سيستيم دو ليفريزون ان شاء الله باغ واتساب بالنسبه للناس اللي ما كاينينش في كازا. دونك غيكون عندنا ان سيستيم دو ليفريزون باغ واتساب ان شاء الله كوم سا توت لي فيل بوفون بروفيتي من هادشي. هذا سي لو كوتي اوم. دونك الميركودي ان شاء الله تقدروا تجيو. هما هادو دونك هادو سي لي جاكيت. دونك هذا سي لو كوتي بلوز او موان اوم. حنا دابا انا في لو كوتي اوم. دوت فاسون بحال اللي قلت لكم هادشي كيبان ها هو لا سينياليتيك اللي كتبان هنا دابا غتعرفوا بانه سي بور اوم. دونك بالنسبه للناس اللي كيسولوني غادي تكون لا فونت باغ واتساب دونك لا ليفريزون ديريكتومون في واتساب. دونك هادو التريكوات هما كيف ما كتشوفوا. ابار سا دونك كاينين دي باركا يا توت سورت دو هما. دونك توت اي بري يا دونك مينيموم 5 كاس. هما دونك هما كيف ما كتشوفوا كلشي موجود ان شاء الله. غادي يكون الاربعاء تقدروا تجيو. دونك هذا كوتي فام. عيات غادي تبرعوا مزيان ديال بصح شو الثمن. دونك لو بري ريست لو ميم لي افيشي اون اورو سوف كو هو بالدرهم. دونك بور لي بري بحال اللي قلت لكم سي دي بري اللي غادي يبقاو افيشي اون اورو ياك. و لا كونفيرسيون ديالهم غادي تكون اون درهم. صافي دير بحال دابا باغ اكزومبل جو في فو دوني ان اكزومبل هو خليكم معايا كيف ما كتشوفوا. دونك سا كوت 16 اورو ياك 16 اورو الا ضربتيها في 11 غادي تعطيك 176 درهم. دونك لو بري اون اورو بالدرهم بدنا حتى شي حاجه. لو بري سون تري انتيريسون
Il faut voir que ملي كتكوموندي من برا راه كتخلص باليورو عاد كتم جايك في لا ليفريزون دونك سي لا ميم شوز سوف كو هنا ما تكونش عندك لا ليفريزون غتجي المغازان وغديه دونك مرحبا ان شاء الله بور الناس اللي كيسولوا دونك اسكو اون لين غيكون واحد السيستيم دو ليفريزون بار واتساب بور لو مومون ياك مي غادي يكون